في فريجيدان شكاين؟ كاين بيتزا، تاكوس، تشوف فيها restaurant. راك تهضر معايا كيما هكا؟ كيف نهضر معاك كيما هكا؟ تمسخر بيا انا فريجيدان كيما لا لا مش كيما انت. عطينا كاش حاجة ناكلوها. كاش حاجة تاكلها؟ كون راك تدخل كاش حاجة لداركم. ما نسكتش. اسكت. ما نسكتش، ما نسكتش. راني نشوف غير في الحار الطوماطيش حوابه هنايا، ماني فاهم والو انايا. وعلاه هذا الشيء باغي تشوف الكافيار؟ وها كاين هذا اللي كاين، صنع تشكشوكه وصاي. شريت 10,000 حلوة الترك وراي كنت حاطها هنايا. خوك كلاهم. يا دوك نروح ليه. شا الطوماطيش في الخبز مليحة كالعادة، مضادة للجوع وكاع. صح viande hachée ولا مكاش؟ viande hachée راه عند ال boucher. تعلمت تهضر. اي اي اي. شاو شا تجي تطل هنا ما كان والو، راك تشوف غير الماء جامد راه هنايا. غير روح روح بالله على الباب وروح. الاسكا راهي هنايا. الاسكا ولا الشريعة ولا تكجده، انا دير عليا نديرو projet شباب، نعيطوا المتزلج يجيو نديرو سباق هنايا ونخلصوا عليه. انت دبر راسك، حط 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 ما تضيعش توشي. العام اللي فات حط دوك نعيط لامك. هماك حط والو هنايا الفوق. هما يحطوا ولا انا نحط؟ يحطوا بصح انت تجمد. هذا النص تاع من العصر الحجري وهنايا. جا معايا هذاك خويا حطوا. جا معاك. بالعمي la grippe راهي هنايا.